السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. ما شاء الله تبارك الله، كما القاعدة. الله ييسر لكم ولنا والمسلمين أجمعين. اللهم ارفع عنا هذا الوباء يا رب تبارك وتعالى. يا سيدي ربي نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غادي لكم الحلوة بدون فرن، الحلوة يعني بحال الفلون وهي ماشي فلون، المهم بمايزينا ان شاء الله الرحمن الرحيم، وتستافدوا معايا ان شاء الله. وبسم الله توكلنا على الله يا ربي تبارك وتعالى. اول حاجه نوريكم هذيك اللي ديجا صوبت البارح، تشوفوها ما هي. هذه صوبتها البارح، هذه يمكن ما كتبانش مزيان، المهم فيها 3 طبقات كاينه منها البارح. وها هي الاخرى بالشوكولات، ها هي بالشوكولات، يعني كتكون 3 طبقات. هانتوما كتبان لكم هنا، يعني الطبقه هذه الاولى الثانيه عاد الصفراء، درت فيها 3 طبقات. اي ممكن ديري غير طبقه واحده حسب اشنو بغيتو. هذه درتها بالشوكولاط، هذه هي حتى هي. هذه درتها اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذه انا غناكلها في العشاء، ما شهيتكم فيها ان شاء الله الرحمن الرحيم. هذه هي ديال الشوكولاط، ان شاء الله نديرها قدامكم وتعجبكم. نذوق مالك، بسم الله. مالك تنمرتنم هاك، واسمحوا لي الا شهيتكم، اسمحوا لي الا شهيتكم. بسم الله. يا سلام، ما شهيتكم. المهم غتشوفوها معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم، ان شاء الله الرحمن الرحيم ديروا بحالها. وبسم الله توكلنا على الله. اول حاجه غندير سيطره الحليب ان شاء الله الرحمن الرحيم. اسمحوا لي الا شهيتكم، ولكن درت لكم هكاك باش ان شاء الله تشهوا وتصاوبوا بحالها. كنديروا سيطره الحليب والسكر كيطيبوا، شويه السكر، سيطره الحليب وشويه السكر. السكر حسب، يعني كنديرها 2 معالق كبار، ممكن ديري معلقه الا بغيتي تنقصي من السكر. المهم انا كنبغي شي حلوه، درت 2 معالق ديال السكر. وغادي ندير المايزينا، ها هي المايزينا، غادي ندير 3 ديال المعالق. هذه اللي كندير المايزينا هي هذه، غادي ندير 3 ديال المعالق. بسم الله توكلنا على الله. ها هي واحد، ها 2، ها 3. وغادي ندورها، كندير 2 3 حتى 4. دابا غادي ندير غير 3 سيطرة الحليب، 3 ديال المعالق، وكتخلطي مزيان. انا كندير طرابة البيض، طرابة البيض راه مزيان، يعني كيساعد غير يعني ما كتحبش هكا، ما كيجيش فيه دوك الكويرات. كتعاون هذيك الاله ديال الضو، كتعاون حيت هو خصو كيطيب وانت كتحركي باش ما يجيو ما يكونش عندك دوك الكويرات، ما خصكيش ترخي عليه. بسم الله هانتوما. وملي بدا يطيب نخليوه حتى يبدا يطبخ، يعني نبدا نحرك فيه حتى يشد مزيان، ونخليه حتى يطبخ. عاد نطفي عليه لان خصو ضروري يطيب، ماشي غير يطبخ شويه، خليه واحد 2 دقائق 3 دقائق باش يطيب. الا ما طيبتوش راه لا يضركم. باختصار يعني من الاحسن يكون طيب، نخليه يطبخ ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم حتى يطبخ ونجيبو، حيت بعدت شويه الكاميرا ان شاء الله الرحمن الرحيم. هانتوما بسم الله. راه تحرك، تيبدا كيطبخ، يعني مازال ما بدا كيطبخ. الله بدا يطبخ غير شويه، يطبخ مزيان. يعني كي قلت لكم ملي بدا دوك المفقعات يبداو نخليهم شويه طيطيب، عاد نستعملوه. بدا كيطبخ، هذاك الطراب ديال البيض ديال الضو من الاحسن. هو هاد المعلقه شويه كتعيي، ولا هذاك الطراب، حيت هذاك الطراب ديال البيض يعني كيعاونك كيساعدك. ان شاء الله الرحمن الرحيم نجربوها. ها هو دابا بدا كيطبخ، شويه يطبخ. كي قلت لكم يبدا يطبخ، يدير دوك المفرقعات، نخليه يطبخ مزيان باش يطيب، يعني باش يطيب هذاك مايزينا نخليه يطيب ان شاء الله
الرحمن الرحيم تستافدوا معايا في الوصفات اللي كندير لكم ديال الماكله ولا ديال التجميل ولا كلشي ان شاء الله تستافدوا معايا فيهم. ها هو بدا يطبخ مزيان، ها هو كيطبخ. غادي نحطو وندير الاخر ديال الليمون. هذا ديال الليمون، ها هو غادي ندير الليمون حتى هو يدير، نخليه يسخن. وغادي نهز الحك، غادي نخوي فيه الحلوه الهنريس. اي ممكن ديروا هذا، ممكن ديروا هذا، ممكن هذا، ممكن اي شكل، المهم الشكل اللي بغيتو. انا الصراحه كيعجبني هذا الماركه هذا كتعجبني. هذا دابا غادي نغرسو هنا، لان انا قلت من الاحسن نوجدو قدامكم، ما بغيتش نوجدو قبل. كثرتو خاصو يكون كثير. هي من الاحسن ديري وحده فوق وحده باش تجي اذا مازال ما طبخ اللي باش سميتو. دابا غادي ندير فيه النشا حتى هو عاد نقاد هذا قدامكم. هذا بدا كيسخن، غادي ندير فيه 3 ديال المعالق. هذا غادي ندير السيترون، درت انا السيترون يعني درت الصغير، ها هو اللي درت هو هذا. ممكن ديروا الليمون ديال الدار، ممكن يعني حتى هو تيجي فيه زوين، يعني الليمون تصاوبوه في الدار بلا ما تشريو، هذا حسب اللي موجود عندكم. هذا ولا هذا من الاحسن، انا كنقول الليمون ديال الدار. غير هذا الا ما وجد عندك هذا كديري هذا. ان شاء الله الرحمن الرحيم تستافدوا معايا. ها هو دابا غادي نزيد فيه 3 ديال المعالق السيترون، غادي ندير فيه 3 ديال المعالق كبار. هانتوما كتشوفوا معلقات كبار 3. الا كانوا ما عامرينش ندير، الا ما عامرينش ندير غير هذا، ندير غير 2 ونص 3، وتقدر دير 4. غير المهم كي قلت لكم غير باختصار خليوه يطبخ مزيان. دابا ها وحده عامره، ها 2 انا غادي ندير 3، ها 2 ندير الثالثه. من الاحسن تحركوا باش ما تكونش عندكم ديك الكويرات ديال مايزينا. هانتوما كيشدوا عامره مزيان. ان شاء الله الرحمن الرحيم تكونوا استفدتوا معايا. هانتوما كنبدا نحركوا. قلت لكم من الاحسن ديروا داك الطراب ديال البيض، داك الطراب ديال البيض راه مزيان كيساعد، كتبقى هو كيطيب وهذاك ديال الضو خدام، يعني كيسهل عليك الامور. انا ما وجدتوش كاين ولكن ما وجدتوش. ها نتوما كنحرك خليه كيطبخ مزيان، ولكن عاد تحرك باش ما يسقلينا. لا سقلينا مشكله وما غايجيش سميتو ما يكونش فيه غدا الحريق ولا شي حاجه، يعني يحركوا باش ما يسقلكمش لتحت. ان شاء الله تكونوا فهمتوني ان شاء الله الرحمن الرحيم. وهذه هي الريس غادي ندير جوج باش يجي داك سميتو كتجي فيه 3 ديال الطبقات، يعني هذا كندير فيه كنخوي هذاك عاد هذا، وعاد الا بغيتي دير شكار فوق منه. هو هذا بدا كيطبخ. ان شاء الله الرحمن الرحيم تستافدوا معايا. هذا ها هو هنا نديرو قدامكم هذاك راه بدا كيطبخ. خصني نفزقو واحد شويه، نفزقو. ها هو هذا راه طبخ، نعاود نحركو واحد شويه، نحركو. انا راه قلت لكم هذا ديك واحد 2 سيمانات، ولكن درت ما فيها باش نعاودو لكم ثاني، حيت كاين اللي قال لك عافاك عاودي لنا الطريقه. قلت لهم راه كاينه سميتو قال لك ما فيها باس، قلت لهم حتى فعلا ما فيها باس الا عاود وريتكم الطريقه مره ثانيه ماشي مشكل. يعني الناس اللي طلبوا مني ما خصنيش نخسر لهم خاطرهم. وها هو بدا كيطبخ، نتوما كتشوفوا فيه بدا كيطبخ. شتو كيطبخ. دابا انا غادي نطفي عليه، لان كي قلت لكم خصني نخليه واحد 5 دقائق 10 دقائق. انا كاع ما كنفوتش 10 دقائق الصراحه، كندير ديك بحال دابا 10 دقائق وكندير لها 5 دقائق ماشي مشكل، كنطفي عليه. المهم هذا الريس كي قلت لكم غادي نفزقو. ها هو غير شويه، جهد 3 المعالق هكا كبار ديال العصير. ممكن ديروا ليه العصير
تفزقوه بالعصير هذا. ممكن يعني ديروا ليه العصير، ممكن ديروا ليه الحليب حسب لوغو اللي عجبكم، ماشي مشكل. يعني لوغو اللي عجبكم كديري ليه هانتوما هكا. وكي قلت لكم الاحسن تكون وحده فوق وحده، انا كديرها عشوائي ماشي مشكل. هانتوما ها هو صافي. دابا شرب، دابا غادي نهز هذا نخويه. هو ملي نخوي هذا نعاود نخوي الاخر، ما خصنيش نخليه حتى يبرد مزيان. يعني ما خصنيش درت الميكانه، درت هاد الميكا هادي ممكن دير هذا، ممكن دير هذاك ديال الفران. ملي كان ندير هذا ما نخليهش يبرد مزيان باش ندير باش يتلاصقوا مع بعضياتهم، لان الا ما درتو يعني الا عطلتو ما يتلاصقوش مع بعضياتهم. ما خصنيش نخليه يبرد بزاف، غير شويه صافي غادي ندير عليه الاخر. ان شاء الله تكونوا فهمتوني، استفدتوا معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم. ممكن ديروا هذا لا سميتو، ممكن ديروا هذا يعني في تحت في هذا يعني في شي بلا هكا ولا في شي حك. ممكن هذا ممكن ديال الميكا، ما عندكمش مشكل. ممكن ديروا هذا الرولو هذا، المهم حسب اش ما عندكم، ولا هذيك عاديه الحاجه اللي موجوده عندكم ماشي مشكل. المهم هذا دابا درتو. دابا غادي نخوي هذا ها هو، غادي نخويه حتى هو هنا. حيت كي قلت لكم هذا ما خصنيش، باش تفهموني هذا ما خصوش يبرد مزيان، لان الا برد مزيان ما غيلصقش مع هذا. بسم الله توكلنا على الله. دابا ها هو هذا درتو باش يجي ثلاثه، يعني تجي فيه ثلاثه ديال الطبقات. عاد غادي ندير فوق منه الشكلاط، عاد غادي نزيد فوق منه الشكلاط. هذا ما غنديروش، غادي نديرو هنا. شتي كتجي هانتوما باش تشوفوا كتجي فيه ثلاثه ديال الطبقات. هانتوما الطبقه ديال هنريس، الطبقه ديال هنريس، عاد داك البيض، عاد هاد الصفر. دابا انا غادي ندير ليه بحال هكا وغادي نهز الشكلاط ديال سميتو الشكلاط. ها هو هاد الكوبيل غنديرو فوق منه، مازال ما بردش. غادي ندير انا غير النص اللي غادي ندير فيه هاد الكوبيل هذا، لان ولدي ما كيعجبوش كوبيل. ان شاء الله الرحمن الرحيم تكونوا استفدتوا معايا ان شاء الله. بسم الله. ها هو كوبيل ولا الشكلاط، ممكن تحكوا الشكلاط، ممكن تحكوا الشكلاط وديروه هانتوما. صافي ها هو. بعد ما درت ليه الشكلاط، غير النص اللي درت ليه الشكلاط، النص الاخر ما بغيتش ندير ليه الشكلاط، ندير شي معلقه. بسم الله الرحمن الرحيم. حيت ما كيعجبوش الشكلاط، دابا النص درت ليه الشكلاط، نص لا. ها هو. وكندخلوها للثلاجه. الا بارده الكوزينه ممكن نخليه في الكوزينه، ما زرباناش به، نخليه في الكوزينه حتى يبرد على خاطرو، تيجي بنين. ماشي هي تكون فيه تتجي زوينه. سيترة الحليب مع المعلقه ديال النشا، يعني زوين ساهل وزوين. كتحلي به كتبدلي به، يعني بدل الفلو هذا كتبدلي به وزوين. ماشي هي تكون فيه. ونتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنىكم تكونوا بصحتكم، وان شاء الله الى الاعجاب ديالكم. ما باقيش غادي ناكلوا قدامكم. ها نتوما ممكن ديروا البنان لتحت، ممكن ديروا حلوه الا بقات لكم، يعني داك الحلوه اللي عندكم، داك الفرتيت ديال الحلوه ممكن ديروه لتحت وديروا عليه هنريس، راه ماشي مشكل. ديسيبو تديروه لتحت. هذا اللي وريتكم قبيله، هذا اللي وريتكم هذا راه درتو بالفريز، بالعصير ديال الفريز. هذا درتو بالعصير تاع الفريز، هذا بالشوكولاط، وفيه ثلاثه ديال الطبقات. هانتوما هنريس يعني دبيمو، وزيد عليها هذيك الطبقه ديال سميتو ديال مايزينا والشكلاط. وان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. تجربوه وما تعكزوش، ونتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنىكم تكونوا بصحتكم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا معايا ان شاء الله الرحمن الرحيم. يا ربي تبارك وتعالى. وما تنساوش تشجعوني، ديروا لها لايك. كنشكركم بزاف بزاف. ان شاء الله الرحمن الرحيم تستافدوا كاع من الوصفات اللي كندير لكم ديال التجميل والنصائح وكل شيء. وان شاء الله هاد المره هادي غنهضر لكم على قالوا الناس زمان، قالوا زمان لبس قدك يواتيك. نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته.